يا رب العالمين. اللهم احفظنا بحفظك وكلانا بكلايتك وارزقنا بعين رحمتك وانت ارحم الراحمين وانت اكرم الاكرمين وانت رب العالمين. اللهم شافيني وشاف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم شافيني وشاف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم شافينا من جميع الامراض والافات. اللهم شافينا من جميع الامراض والافات برحمتك يا ارحم الراحمين. واحفظنا بحفظك وكلانا بكلايتك وارزقنا بعين رحمتك وانت اكرم الاكرمين وانت رب العالمين. اللهم سالناك الساعه فلا تردنا خائبين ولا عندنا باسط رحمتك مطرودين. اللهم احفظ احبابنا وارد من السالمين الغانمين واجبر خاطر. اللهم اجبر خواطرنا وخواطرنا. اللهم اكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا واغننا ولا تفتنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم متعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا ابدا يا رب العالمين واجعل وارثا منا برحمتك